السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا متابعي القناة، كنرحب بكم معايا مجددا في فيديو جديد. قبل ما نبدا معكم الفيديو كنبغي نشكر الناس اللي انضموا للقناة، كنبغي نشكر الناس اللي كيخليو لي التعاليق، وكذلك كنبغي نشكر الناس اللي كيخليو لي لايك على الفيديوهات، فانا كنشكرهم يعني من هذا المنبر. فاليوم غادا نشارك معكم هذا الشراب اولا هذا السيرو تحت طلب بعض الاخوات، خلاوهم ليا في الواتساب، فانا قلت غادي نحط لكم فيديو هكا باش تكون استفاده للجميع. فكيف ما كنعرفوا هاد الوقيته ديال الخريف وكيكون شويه ديال البرد، الوغ الوليدات الصغار ضروري ردوا البال ليهم، لان هذا الجو شويه قاصح كيمرضهم، سواء كتكون عندهم لا فيفر، سواء كتكون عندهم الكحبه، اولا سواء كيكون عندهم داك السيلان ديال الانف، اولا كيكون عندهم مشكل في التنفس. فالله يجازيكم بخير وردوا البال للوليدات. فهاد غي ناتيول، هذا شراب يعني هاد السيرو ديال الكحبه، باش نهضروا هكا وكل شيء يفهم وكل شيء يستافد. فهاد السيرو ديال الكحبه، وسمحوا لي البنات راني شاده التليفون غير بايديا، سيبورا نسيتها في الدار ما جبتهاش معايا لا فارماسي. فاللي بغيت نشرح لكم هو هذا كيتعطى من عامين والفوق، يعني قل من عامين لي نوريسون ما كيتعطاش ليهم. علاش؟ لان كيقدر ياثر لهم على الصحه ديالهم، فمن الاحسن ما تعطيوش اللي قل من عامين، ما تعطيوش هاد الشراب هاد غي ناتيول، الا كتبوا الطبيب، يعني الا كتبوا في شي اوردونونس اللي تقدروا تمشيو تاخذوا، اما بلا اوردونونس ما تحملوش مسؤوليه، ما يتعطاش هاد غي ناتيول. فكيف ما كنعرفوا هاد غي ناتيول فيه اونفون وفي كذلك ادولت. من بعد غنحط لكم السيرو ديال الادولت. هاد غي ناتيول فيه واحد الماده اللي هي سميتها كيف ما كتشوفوا الكربوسيستين. هاد الماده فهي ديال الكحبه اللي كتكون عامره، ديال الكحبه اللي كتكون فيها الكخشه، ديال الكحبه كيف ما قلت لكم، فديال الكحبه اللي كتكون فيها الكخشه. حاجه اخرى اللي بغيت نقول لكم البنات، فهاد السيرو فهو اكسبكتورون، كيخرج يعني كيخوي الصدر من هذيك الكخشه اولا التنخيمه كيف ما كنقولوا بالدارجه، يعني كيساعد باش كيخوي الصدر، يعني باش كينقي لينا الصدر ديالنا. فهاد غي ناتيول كيف ما قلت لكم كيتعطى للوليدات الصغار من عامين والفوق، فكنعطيو واحد المعلقه صغيره 3 المرات في النهار من مورا الماكله. الا كانت الكحبه وكانت مصاحباها، يعني كانت معاها لا فيفر او لا سخانه، وما كتهبطش لينا السخانه، واخا كناخذوا مثلا دوليبران ولا كناخذوا اسبيجيك ولا كناخذوا ليبوبروفين بحال بريفين بحال اجيفين وكتبقى السخانه، فضروري خاصنا ناخذوا معاه ان انتيبيوتيك. ضروري لونتيبيوتيك ملي ما كتبغيش تهبط لينا السخانه. كان عنده يعني النويفات كيسيلو، فاحنا غادي ناخذوا مثلا بحال ستيريمار اولا ناخذوا بحال سوفران اولا بيفالون. المهم كيبقى داكشي على حسب شنو كيعطيكم الطبيب في لوردونونس ديالكم. فانا هنا كنشرح لكم غي ناتيول هو واحد السيرو اولا شراب فيه الكربوسيستين، كيتعطى للوليدات الصغار من عامين والفوق. فهادشي اللي بغيت ناكد عليه، من عامين والفوق كياخذ فيه واحد المعلقه صغيره، يعني 3 المرات في النهار، كتعطيو 3 المرات في النهار من مورا الماكله. بطبيعه الحال اللي عنده الحساسيه من المواد اللي كيكون في هذا الشراب فممنوع عليه ياخذوا الوليدات الصغار يعني من عامين والفوق. الا كان عندهم الحساسيه راه بطبيعه الحال ما غاديش ياخذوا هاد غي ناتيول. كاينين بزاف ديال لي سيرو اللي يقدر ياخذ لومبروكسول بحال الشكل تاع ميكسول اولا اوموكسول، يعني هادو بجوجهم فيهم لومبروكسول وتاهما كيخدموا للوليدات الصغار. الوغ بالنسبه لهاد غي ناتيول فهذا ادولت كيف ما كتشوفوا، هذا من عامين الوغ حتى لديك 12 عام 13 عام، وهذا من 13 عام اولا 14 عام والفوق يعني ادولت. حتى هو كذلك راه فيه الكربوسيستين كيف ما كتشوفوا، هو فيه 5% ادولت وهذا 2% من الكربوسيستين اونفون. يعني داكشي علاش كنقول لكم راه الشراب ديال لونفون بوحدو والشراب ديال الادولت بوحدو، يعني كيكون فرق بيناتهم. نفس الشيء، فهو نفس السيرو، غير هذا ديال الصغار وهذا ديال الكبار، بجوجهم اكسبكتورون وبجوجهم فيهم لا كربوسيستين، يعني بجوجهم كيخدموا الكحبه اللي كتكون عامره والكحبه اللي كتكون يعني عامره بالكخشه. وما كنقدروش سيرتو الوليدات الصغار فهما ما كيعرفوش يخويو الكحبه، ما كيعرفوش يخرجوا ديك التنخيمه اللي كتكون لاصقه لهم. فهذا غي ناتيول كيرطب وكيخرج هذيك الكحبه وكيساعد كيحيد هذاك الدزيار اللي كيكون في الصدر. كذلك بالنسبه للناس الكبار اللي كيكونوا هما ديابيتيك، فهذا ما ياخذوش على قبل بانه ماشي سون سكر، فهو عادي غادي ياخذوا
السيرو اولا الشراب اللي كيكون سون سكر، فيقدروا ياخذوا، راه موجود في اي فارماسي، راه كاينين لي سيرو اللي كيكون ما فيهمش السكر. كذلك بالنسبه للناس الكبار الا كان عندهم مشكل كذلك يعني فيهم السخانه، مع العلم بانهم كياخذوا هاد الدواء وكياخذوا دوليبران اولا اسبيجيك وما بطاتش ليهم السخانه، فبطبيعه الحال غيخصهم واحد لونتيبيوتيك اللي غياخذوا. لونتيبيوتيك سوا يكون لاموكسيسيلين بوحدو اولا سوا يكون لاموكسيسيلين مع لاسيد كلافيلانيك، يعني بحال اوغمونتان بحال كلافيلان بحال زاموكس بحال اكلاف، يعني هادو كلهم يخدموا لهاد الحاله. غير هو الله يجازيكم بخير اللي كياخذ انتيبيوتيك وكيعطيه الطبيب في لوردونونس لونتيبيوتيك فضروري نكملوا. الخطا اللي كنديرو هو كنبداو لونتيبيوتيك واحد 2 جوغ ولا 3 جوغ، كنشوفوا ريوسنا ولينا مزيان فكنحيدوه كنحبسوه. اون فوا كنحبسوه فالمناعه ديالنا ما كتبقاش تخدم، كدوز واحد 3 شهور اولا شهرين كتعاود تجيك نفس الحاله كيولي خاصك انتيبيوتيك. فانا ضد الانتيبيوتيك يتبقى يتخاد كل مره، الانتيبيوتيك خصو يتخاد مره في 6 شهور. يعني سواء كنتي مريض كتب لك الطبيب لونتيبيوتيك فكتاخذوا ديك الوقيته، من بعد ما كتبقاش تاخذوا لانه كيبقى خدام لك واحد المده طويله. فهذا هو الخطا اللي اغلبيه الناس او الرجال او السيدات اللي كيديروا، وانا كنتمنى يعني ما يبقاوش يديروا هاد الاخطاء سيرتو للوليدات الصغار. اذا البنات كنتمنى يعني تكونوا استفدتوا، فانا كنعطيها كمعلومات باش بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش، فهادو كيكونوا نصائح خفاف كنتمنى تقبلوهم من عندي. فكيف ما قلت لكم غيناتيول فهو واحد الشراب، ما قلتش لكم الثمن ديال غيناتيول اونفون فهو كيدير 18 درهم اونس، وغيناتيول ادلت كاينه هاد الفلاكون اللي فيها 125 ملي فهي كدير 30 درهم، وكاينه الفلاكون الكبيره كدير تقريبا 50 درهم. ففي الكبير وفي الصغيره البنات. بالنسبه للوليدات فانتم كتاخذوا ليهم غير هذيك الفلاكون الصغيره فهي كتكون كافيه للتريتمون ديال اون سيمين تقريبا. كتحيد يعني ما كتبقاش هذيك لاتيو اولا الكحبه. غير اللي بغيت نقول لكم البنات مثلا خديتوا ليهم هاد غيناتيول فتقدروا تزيدوا معاهم هذاك الكوكليسيدال اللي كيكون الكوكليسيدال هذاك الصفر اولا الاخر داك الشيبي، يعني كوكليسيدال الباراسيتامول اللي كيكون فيه حتى هو الباراسيتامول فحتى هو ديال الكحبه، ويمكن لكم ديروا ليهم واحد سيبو من الليل فحتى هو كيعاون وكيحيد هذيك الكحبه اللي كتكون كتهيجهم في الليل. كيف ما كتعرفوا في الليل فكيف ما كنعرفوا الكحبه الليل عاد كتزاد، هذه راها باينه. وواحد النصيحه اللي غنبغي نعطيكم وهي بقاو تشربوا الماء، يعني سيرتو الناس اللي كيكون عندهم الكحبه بزاف فبقاو تشربوا الماء. ديجا حطيت هضرت على توبليكسيل اللي هو انا قلت لكم ديال لا توساج ديال الكحبه خاويه ماشي ديال الكحبه عامره، اما هذا البنات فهو ديال الكحبه عامره، يعني ما تفرقوش. الحاجه اللي كتكون فيها الكاربوسيستين وكتكون فيها لومبروكسول فهي ديال الكحبه عامره، والحاجه اللي كتكون فيها يعني باينه ديال ليغيتاسيون ولا ديال داك الانفلاماسيون اللي كتكون عندنا في القرجوطه وفي الصدر فهي كتكون ديال الكحبه خاويه. فكنتمنى اللي عجبو الفيديو يدير لايك ويبارطاجيه مع الاهل والاحباب. دمتم في رعايه الله والى فيديو مقبل ان شاء الله.